قررت انني عمري نعاود نمشي في حياتي لليونان مور ما اكتشفت ان هذا البحر عندنا في المغرب. بقات فيه غير واحد 3 المليون كنت خسرتها باش نشوف مناظر عندنا بحالها في المغرب وحسن كاع. وشخصيا كنلوم راسي بزاف حيت وصلت 23 عاد باش بديت كنجي لهاد البلايص، حيت عمري ظنيت انني نقدر نلقى بحر بحال هذا في بلادي. انا كيضحكوني غير هذوك اللي كيقول لك ضروري خصني فيزا باش ندوز انا صيف زوين، وهو عنده شاطئ كارابلانكا في بلادو، الشاطئ المتواجد بمدينة الناظور والمعروف بالزروقيه اللامعه ديالو. شوفوا الماء شحال نقي، برا طيح لك هنا وتلقاها. كي جاك البحر؟ واعر واعر. الحاجة الزوينة اللي كاينه في هذا البحر هو كاين الاحترام التام، كاينين عائلات، كاينين دراري وتا بنات كيعوموا في خاطرهم. والحاجة اللي صدمتني هي لقيت حجره على شكل كاس العالم في هذا البحر. في البحر ما كاينش غير داك كاس العالم، كاينين حجر محطوطين بواحد الطريقة عجيبة اللي تخليك تقول غير ما شاء الله سبحان الله. لقيت واحد الدروج اللي ما عرفتش كيفاش داروا ليهم الناس اللي كتبرزطوا الرملة في البحر. هذا هو البحر ديالكم، حيت بلاصة الرملة كاين غير الصخر بالبيض اللي كتجي مع هذا اللون الصافي د الماء باش يعطيونا هذه اللوحة الفنية اللي نعم عنا بها سيدي ربي. كان هذا هو البحر ديال اليوم. ما تنساوش تقولوا لي البحور الاخرين اللي بغيتو نصور لكم فيهم، وطاقيو صحابكم اللي بغيتو تجيو معاهم لهذا البحر. ودابا تابوناو باش ديما تشوفوا الجديد.